السلام عليكم، نتمنى أنه تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الجزء الثاني من المادة ديال لي مارشي بوبليك اللي غادي نشوفوا فيها لي بري دي مارشي. شنو هما لي تيب دي بري دي مارشي اللي كاينين، وشنو هما لي كاركتير ديال هاد لي بري. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه اليوم إن شاء الله في هاد الفيديو هذا. وقبل ما نبداو كيف ديما ما تنساوش انه ديروا ابوني لاشين وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش نقدروا نستمروا ان شاء الله ونزيدوا نوضحوا اكثر. دونك نبداو على بركة الله. شنو هما الانواع ديال لي بري دي مارشي اللي كاين ثلاثه ديال الانواع. كاين مارشي ابري جلوبال ومارشي ابري يونيتير ومارشي ابري ميكست. نبداو بمارشي ابري جلوبال. شنو هو مارشي ابري جلوبال اولا ابري فورفيتير؟ فورفيتير يعني جمله. دونك الثمن ديال المارشي كيكون كيشمل لينا البريستاسيون كاملين اللي عندنا في هذاك المارشي كيكونوا جمله. دونك كل بريستاسيون كيتكلف لونتربرونور اللي غيشد لينا المارشي كي يعطينا واحد الثمن اللي هو جمله ديال ديك البريستاسيون كامله بشحال غادي تقام. لا كونتيتي ديال ديك البريستاسيون بواحد غتقام بواحد الثمن كي يمونسيونيه لينا في ديكومبوزيسيون دو بري جلوبال اللي هي واحد الوثيقه تتكون كيكون فيها البريستاسيون شنو هو النوع ديال البريستاسيون هذه اولا الديزينياسيون ديالها، وكيكون عندنا الكونتيتي فورفيتير والبري فورفيتير ديال هذيك الكونتيتي كامله. من بعد ان شاء الله غنحط لكم هاد الدوكيمون ديال ديكومبوزيسيون بري جلوبال. غنحط لكم الدوكيمون باش اللي بغى يشوفوا. وبيان سور حنا كنشرحوا واللي عنده شي مشكل ولا اللي شي حاجه ما واضحاش يقدر انه يشير ليها في كومونتير باش في لي فيديو الاخرين ان شاء الله اللي جايين نقدروا اننا نزيدوا نوضحوها اكثر. دونك هذا هو مارشي ابري جلوبال. ومن بعد باش كنحصلوا على الطوطال كامل كنشدوا هذوك لي نومبر ديال البريستاسيون ديالنا. كل بريستاسيون بيان سور كيكون عندها لو بري جلوبال ديالها، كنجمعوا دوك لي بري جلوبال وكنحصلوا على البري جلوبال ديال المارشي اللي تيكون اور تي تي سي. عاد كنزيدوا عليه لا تي في باش كيولي عندنا لو بري جلوبال ديال المارشي اون تي تي سي. تاني نوع هو المارشي ابري يونيتير. المارشي ابري يونيتير شنو كنديرو فيه؟ كيكون عندنا البريستاسيون اللي عندنا وكيكون الكونتيتي والبري يونيتير ديال هذيك البريستاسيون. باش كنحصلوا على البري ديال شاك بريستاسيون كنديرو لا كونتيتي كنملتيبليوها بار لو بري يونيتير وكتعطينا لو بري ديال لا بريستاسيون كونسيرني. بحال مثلا عندنا في الدومين ديال الباتيمون بحال مثلا عندنا التيراسمون فيها لو ديبلي فيها لو غومبلي. لو ديبلي كيكون عندنا اون متر كوب كنشوفوا الكونتيتي اللي عندنا والبري يونيتير ديالو وكنشدو داك البري يونيتير كنملتيبليه باغ لا كونتيتي وكيعطينا لو بري توتال. وكيكونوا عندنا بزاف ديال لي بريستاسيون في المارشي. دونك باش كنحصلوا على البري توتال كنجمعوا هادوك لي بري توتال ديال شاك بريستاسيون وكيعطينا لو بري توتال. وهادشي كامل كنديروه اباز دو ديتاي استيماتيف. décomposition se fait sur la base du détail estimatif اللي تيكون bien sûr établi par le maître d'ouvrage. ثالث نوع هو لو مارشي ابري ميكست. لو مارشي ابري ميكست كيكونوا فيه لي بري بجوج، كيكون فيه البري جلوبال والبري يونيتير. يعني كاينين دي بريستاسيون اللي غيدوزو لينا اون بري جلوبال وكاينين دي بريستاسيون اللي غيدوزو بري يونيتير. وخاصنا انه نمونسيونيو لي بريستاسيون qui vont passer par un marché à prix unitaire ou les prestations qui vont passer par un marché à prix global. علاش؟ باش ما يوقعش لينا واحد الكونفوزيون واحد الخلط. دونك كل بريستاسيون
لي بريستاسيون اللي غادي يدوزو لنا ابري اونيتير خصنا نمونسيونيوهم، ولي بريستاسيون اللي غادي يدوزو لنا بري جلوبال خاصنا اولا فورفيتير خاصنا نمونسيونيوهم حتى هما. من بعد غادي نشوفوا لي كاركتير ديال لي بري اللي كاينين 3 كاركتير. كاين بري فيرم، مارشي ا بري فيرم، وكاين مارشي ا بري ريفيزابل، ومارشي ا بري بروفيزوار. امتى كنديروا مارشي ا بري فيرم اولا امتى كيكون عندنا مارشي ا بري فيرم؟ بعدا اولا مارشي ا بري فيرم البري او المونطون ديال المارشي ما يمكنش ليه يتبدل في خلال الفتره ديال الانجاز، يعني بوندون لو ديلي ديكزيكسيون داك لو مونطون ne peut pas être modifié. وكاينين لي مارشي اللي كيدوزو ا بري فيرم بحال لي مارشي ديتود اللي الديلي ديكزيكسيون ديالهم تيكون انفيريور ل 4 موا، وكاين لي مارشي دو فورنيتور ولي مارشي دو سيرفيس. هاد لي مارشي دو فورنيتور و سيرفيس اغلبيه اولا ديما كيدوزو باغ مارشي ا بري فيرم. علاش؟ حيت تيكون لو ديلي ديالهم ما كيتجاوزش 4 موا، يعني كيكون 2 موا 3 موا، تيكون الاجل اللي قليل، ودونك ما يمكنش لي بري ما كيكونوش ما كيتبدلوش، دونك كيدوز بمارشي ا بري فيرم. كاين مارشي ابري ريفيزابل. مارشي ابري ريفيزابل يعني المونطون ديال المارشي il peut être modifié pendant le délai d'exécution. وفاش كيكون عندنا هاد المارشي ابري ريفيزابل تيكون عندنا في المارشي دو طرافو. ديما مارشي دو طرافو كيكون عندنا ابري ريفيزابل. علاش؟ حيت كيكون عندنا لي ماتيريو كيقدر يتبدل الثمن ديالهم في داك الديلي ديكزيكسيون، يعني خلال داك المده ديال الانجاز ديال المشروع تيتبدل البري ديال لي ماتيريو، سوا كيطلع سوا كيهبط. دونك ضروري كيخصنا منين كيخصنا نديرو الريفيزيون ديال البري. وعلاش؟ حيت المارشي دو طرافو كيكون الاجل ديالو راه كيكون يعني 14 موا 12 موا، يعني كيكون الديلي كبير، يعني داك الوقت كيقدر انه الثمن ديال لي ماتيريو يتبدل ما بين الوقيته اللي داز فيها المارشي وفي الديلي ديكزيكسيون ديال داك المارشي. وكاينين حتى لي مارشي ديتود اللي كيكون الديلي ديكزيكسيون ديالهم سوبيريور ل 4 موا، يعني فايت 4 موا. ديك الساعه راه كنديروا ليهم هاد لي مارشي ديتود كيدوزو باغ مارشي ابري ريفيزابل. وكاين عندنا مارشي ابري بروفيزوار. شنو هو ان مارشي ابري بروفيزوار؟ مثلا كيكون عندنا خاصنا ليكزيكسيون ديال واحد البريستاسيون خاصها دار يعني اون كا دورجونس، ولكن لي كونديسيون نيسيسير ولا انديسبونسابل باش انه يتحدد البري ديفينيتيف ديال داك المارشي ما كاينينش. دونك لي كونديسيون الضروريين باش نحددوا البري ديال المارشي يكون ديفينيتيف ما كاينينش. في هذه الحاله كنلجؤ للمارشي ابري بروفيزوار، يعني كنعطيوه واحد البري وحتى تتسالي ديك البريستاسيون اللي عندها كادورونس، عاد ديك الساعه نقدروا نحددوا واحد البري اللي كيكون ديفينيتيف. وفي هاد لي كا ديرجونس كاين بحال مثلا سيكوريتي، شي حاجه كتعلق بالسيكوريتي ديال البوبولاسيون، ولا شي حاجه كتعلق بالديفونس. دونك كاينين دي مارشي اللي خاصهم يدوزو ببري بروفيزوار. وبهكا كنكونوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. وما تنساوش ديما ابوني لاشين، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وإلا كان شي اسئله او شي اشكاليه ممكن انكم تطرحوها في لي كومونتير، ونتمنى انه يكون الشرح واضح. وشكرا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.